لما بتكتشفوا ان ابنكم بيكذب اول رد فعل بيكون العصبيه. بس انتوا سالتوا نفسكم هو ليه اضطر يداري الحقيقه؟ كذب هي غالبا بتكون رساله ان نظام الامان في البيت محتاج مراجعه. كذب بقى في سن المراهقه غالبا بيكون ليه سببين، يا اما خوف من رد فعلكم العنيف، يا اما محاوله لاثبات انه مستقل وله عالم خاص. الذكاء بقى هنا اللي احنا لازم نعالج السبب مش بس نعاقب على الفعل. اتفقوا مع اولادكم ان الصدق بيقلل العقاب او بيلغيه تماما في بعض المواقف. قولوا لهم انا زعلان من الغلط بس فخور انك قلت الحقيقه، وده اللي بيخلينا نحل المشكله سوا. لو عارفين الحقيقه بلاش تسالوهم اسئله هدفها توقعوهم في الكذب، واجهوهم بشكل مباشر وبهدوء. انا عرفت ان حصل كده، محتاج اعرف وجهه نظرك في اللي حصل. قللوا حده الاستجواب، ابنك بيكذب لما بيحس ان هو تحت الميكروسكوب. ادوهم مساحه من الخصوصيه طالما مفيش خطر حقيقي، عشان ما يضطروش ان هم يخلقوا قصص وهميه. لما الولاد بيشوفوا ان الاب او الام بيكذبوا في مواقف بسيطه زي مكالمه التليفون، هيتعلموا ان الكذب وسيله دفاع مشروعه. خليكم انتم نموذج الصدق.